صافي وليتي بحالها. شارون بورون. شرم. وانت مهدي؟ ان الله غفور رحيم. علاش؟ شديد العقاب نوف العشيري. اخرتها موت اخويا. حاجة باينة والله لا بقى فيها واحد. لا. الرجولة والله. شكرا على حسن الضيافة. الله يحفظك اخويا، والله الا فرحت بعدا كنشوف فيكم ريحه البلاد، بعدا ما كتجيو كتونسوني شوية والله العظيم. ديش من جهة ريحه انيال ولا ريحه ديكور. وانا وحشمت انا نقول لك شي هضره خايبة. دابا اش من جهة كان داير؟ ان الله غفور رحيم. تسنى ولكن نقطع. شديد العقاب. زعما شنو كتلوح ليا؟ لا. النوطه. شكرا بزاف على حسن الضيافة، كندوي في الصح والله الا كندوي في الصح. قسما بالله اول مرة غنتقبل شي نصيحة من عند شي حد. عرفتو راه منين جا مسكين ما كيفلتش الفجر. ها هو عبدو يكذبني، كاينه ولا لا؟ كاين، الله يمسخ. المهم والله الا فرحت، ان شاء الله ترجعوا، مازال ترجعوا. ضروري. ان شاء الله، واخا ما دير والو رجع غير نتساراو. شوف شوف، دور، دور. انا داير. تركيا ولا شحال الزاوية دابا. شارون بورون. المهم تسنى راه تصايب باش ما نقولوش. لا زارع، دير فتح فمك باش يعرفوها. حل مزيان. وحلا يا يشوفوا الحديدة. الله يستر. تسنى صاحبي، ها شفتوا الحديد راه والحديد ديال الذهب، قال لهم لا انا ديروا لي الذهب، انا شرمبورم انا نايض. قال لك غالي، غالي الغالي يرخص للغالي. ياك كيقولوا بحال هكا. سمعتي شنو قال؟ المهم ما علينا، الخبرات توصل حتى للمغرب. اش داك شي امثلة صاحبي، خليك غير. عارف شنو أنا. ومني ما عرفتش صاحبي سكوت. المهم قالك الغالي كيلبسوا غالي، ياك؟ لا الغالي يرخص لي الغالي. عارف. خوتي انا ما عارفش انا فين. شارون بورون. شوف غنقول لك، شوف عبدو، اقسم بالله شتي ذاك الهبيل اللي فيك وديك النية اللي فيك هي اللي حباتك في الناس والله. الحمد لله. كون كنتي patron هذيك والله ما يبغيوك الناس والله. ولاد الناس مربين وقارين. بصح. شارون بورون. بحال اللي قال قاريين. عبدو تشيكس اول واحد غيطلع على الطالوني. قوة شرحك. لا انت شنو عبدو ما يبقاوش يقولوا عبدو تسيقر اول واحد غيركب تي ماكس. عبدو تسيقر، اجي نقول لك والله هذه والله ما ندوزها لك. فين حتى فين قاري اخويا انت؟ قاري. فاهم. bac، diplôme، licence professionnelle. licence professionnelle فاش؟ في تي ماكس؟ لا، والله تا قاري. انا بان لي ديك القا، شوف انا شوف، انا ما نكذبش عليك، انا عندي نيشان، انا ديك القا غتحيدها، بان لي غدير فيها الخا، هذاك الشيء اللي قلت. لا، شوف.